السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة ام بلال. البنات اللي كتشوف القناة ديالي اول مرة ما تبخلش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلها كل جديد. البنات اللي انا بغيت نشارك معكم الغدا ديالي، اشنو وجدت اليوم؟ وجدت البلبوله، وراكم عارفين البلبوله كتماشى مع هذا البرد، كتجي زوينة وانا كتعجبني، كتجيني حسن هكا من كسكسو، كتجيني صحية وكتعجبني في المذاق ديالها على كسكسو. انا هكا في الصغر ديالي ما كنتش كناكلها بزاف، ما كانتش عزيزه عليا، ولكن دابا ولات عزيزه عليا ولات عندي هي المفضلة، كنفضلها هكا على كسكسو. هنا فين درت واحد اللحيمه ودرت معها شوية دجاج، محنت ولادي ما كيبغوش ليا اللحم، درت لهم شوية دجاج صافي، ودرت شوية الحمص وقطعت ليه هكا شوية الربيع. وبالنسبة للخضره راني درت اللفت وخيزو والدنجال وقرعه حمراء و les choux ومطيشه وبصله. البنات انا ديك الخضرة ما كناكلهاش كاملة، غير كنبغي نديرها باش تطلق هكا البنه ديالها، وكنبغي نديرها غير باش نزين بها وصافي. عارفين كسكسو كيبغي خضرة كثيرة، انا هكا ما كناكلهاش كاملة، كناكل فيها غير خيزو والقرعه. المهم انا ضروري خاصني نكثر الخضرة واخا ما ناكلهاش صافي. انا قررت واحد جوج مطيشات هكا طروفه صغار، حيت غادي يذوبوا مع الطياب ديال الطعام، راه تكون هكا خاص تكبري القردات كبار راه كيذوبوا ما كيبقاوش. هنا فين غنقرض واحد البصيلات غادي نتوما نزيدهم تمايا. المهم ما كايناش ديك البصله الاخرى، كندير غير هاد الخضاريه هكا. المهم البصله ومطيشه هما اللي كيجوا في الطعام زوينين. بالنسبة للبصله واخا تكثري منها كتجي زوينة، كتطلق الرغه ديالها وما كتجيبش هكا. غير بالنسبة للمطيشه اللي ديري القياس باش ما يجيكش هكايا البلو الحامض بزاف. المهم البنات انا غير بغيت نشارك معكم الغدا اللي وجدت اليوم، وراه كسكسو راه حتى شي واحد ما خافي عليه كسكسو، كلشي كيعرف تبارك الله يطيب كسكسو. بالنسبة لهاد المطيشات غادي نخليهم حتى نحكهم، واللي غادي منين نبغي نرميه هكايا كنرمي انا قبل ما نرمي القرعة، هكا باش يطلقوا الرغه مزيان. ديك المطيشه ملي كنحكها ما كنخليهاش حتى الاخر اللي كنديرها، غير كنبغي ندير التفويره الاولى ومن بعد كنزيد ديك المطيشه محكوكه كنكبها باش هكا كتطلق الرغه مزيان. انا فين كندير الخرقوم ديال العود هو اللي كنستعمل انايا، ما اما ديال هكا ديال الباكيه ما بقاش كنجيبو كاع بصفة نهائية من شحال هادي صافي. وكندير البزار والملح وكندير كاس زيت ليسيور شوية منه وشوية ديال العود. انا كندير شوية سكينجبير صافي. وهنا نردو يتشحر مزيان، اللي غادي نكون ديك الساعة مسخنه الماء هكا باش نبلل بيه. صافي انا غنسدو هنا فين خليته يتشحر شوية. هنا فينا البنات شديت هذيك البلبوله، انا جبت المتوسطة ما كنجيبش الرقيقة بزاف، الرقيقة كتجي زوينة، واما ديك الغليظة كنت كنستعملها شحال هادي وكان كتجيني غليظة بزاف، وليت كندير المتوسطة صافي. انا ديك البلبوله راني غسلتها مزيان وخليتها رطابت شوية، ودابا كبيتها في القصري وخليتها كتشرب داك الماء. هنا فين غادي نرمي خيزو ونرمي اللفت هكا كيشدو الطياب، و les choux كيشدو الطياب بزاف. انا غنرميهم دابا بعد ما بللت، غادي نرميهم باش يلاه يطيبوا ويجوا هما هادوك صافي. هادشي راه دغيا كيطيب، غنخليه حتى شوية ولا غنعاود نرميه. هنا البنات بغيت نعطر واحد الدجاجة وبغيت نطحن هكا قعقله، غير بغيت نقول لكم قعقله راه كتجي خطيرة في الدجاج، كتجي زوينة وكتعطي واحد البنه واحد le goût واعر. انا هكا ديما كنرقد بها الدجاج. بغيت ندير واحد الدجاجة هكا الغد ليه الغدا، بغاو ليا ولادي قالوا لي حمريها لينا، وبغيت نعطرها اليوم ونخليها كتبات في الثلاجة باش الغد ليه منين نبغي نطيب هكا في الغدا نلقاها شربت ديك العطريه مزيان. هنا البنات بعد ما شربت ليا البلبوله مزيان داك الماء كامل اللي كان فيها خليتها تتشربت، راه من تكوني كتفوري فيها ما ترميهاش وهي باقا فازقه بالماء، حيت حنا كنشربوها الماء حيت هي كتكون قاصحة، ما تخليش كتكون فازقه وانت كترميها، هكا كيسدوا لك العيون ديال الكسكاس وما كيبغيش يطلع فيها التفوار وكتبقى معجنه. ديما نخليها حتى تشرب مزيان وتنشف، اللي رميها كتفور. هذه غير التفويره الاولى قالت لك بعد ما خليتها في القصري تشربت داك الماء صافي ورميتها. دابا غنسدها ونخليها تتفور مزيان، ماشي غير يطلع فيها هكا البخار ونحطها، حيت البلبوله راكم عارفين كتكون قاصحة شوية، نخليوها حتى تطلع مزيان. هنا البنات غادي نصاوب هذيك العطريه او التغميره ديال الدجاج، ما عرفتش. المهم انا غير بغيت نعطر هاد الدجاجة وبغيت نشاركها معكم. هنا قطعت الربيع غير طروفه كبار حيت غادي نطحنو، ودرت الثومه. هنا فين غادي نهز واحد المصيره غادي نطحنها بالجلود ديالها. البنات قلت لكم هذا الحامض راه مني كيطيب كيبقى لونه هكاك، كيبقى لونه هكاك داير، ما كيخسرش ليه اللون ديالو، كيولي كحال ولا شنو. انا فين راني درت زعفران زغبه ودرت قعقله. قعقله كندير منها غير رويز ديال المعلقة قدامي، حيت عندي غير دجاجه وحده. راه كتجي قلت لك خطيرة في الدجاج، كتجي زوينة الا عطرتي بها الدجاج ما كتشبعيش منه. صافي هنا فين غادي ندير الخرقوم ديال العود، حيت انا الخرقوم ديال باكية ما كنديروش، واخا الدجاج كيبغي الخرقوم هكا باش ملي تعطريه كيبان صفر، ولكن انا ما بقيتش كندخلو للدار، كنقضي غير بهذا، حيت هذاك كيقولوا ماشي صحي. المهم انا غادي نقضي غير بهذا اللي عندي. ايوا صافي انا غادي نطحن هذا الشيء مزيان حتى نطحنو مزيان اللي غادي نعطر به الدجاجة. صافي البنات راه هاد العطريه اللي درت هنا فين مني غادي نبغي نطيب الدجاجة ما غاديش نعاود نزيد العطريه. والملح راني ما كنديرش الملح بصفة نهائية في الدجاج. بغيت ندير كنور ولكن تنبغي نصبيه، ولكن ما كان كيكون مالح، كيجيني كيملح ليا داك سميتو، كيملح ليا راسو ديال الدجاج، كيملحوا ليا بزاف. انا ما كنديرش الملح، كندير غير المصير كيجي بحال مالح، كندير غير هذا المصير كنطحنو، واخا ما فيهش الملح، واخا تغسليه واخا كلشي، ديك المصير كيعطي واحد اللوغو بحال الملح، واخا انا كنغسلوك. المهم راه البنات انا عطرت هذيك الدجاجة مزيان وغطيتها بالسلوفان، وغندخلها ندخلها للثلاجه ونخليها تضل هذا النهار وتبات، والغد ليه في مع لقيت الغدا غادي نجبدها باش نطيبها للغدا. هنا فينا البنات بعد ما فورت التفويره الاولى راني جبدتها هكا كنكسكس فيها، كندير ليها الماء وكنشربها مزيان بالماء ونخليها. المهم راه كندلكها مزيان وغادي نخليها في القصري حتى تشرب داك الماء مزيان وتولي ناشفة. ما يمكنش ديريها هي فازقه باقا هكا كتحسي بها فيها الماء ولا ما مشربش مزيان، مني كترميها بحال كتعجن. صافي انا هنا غنكسكسها مزيان وغنخليها حتى تشرب مزيان. مرة نبقاو نحركوها بحال هكا، مرة نجيو نطل كنحركوها مزيان باش دغيا تشرب لينا داكشي كامل. هنا البنات راني قلت لك من دور التفويره الاولى حكيت هذوك جوج مطيشات وكبيتهم هكا، كطيب ديك المطيشه وكتلقى الرغا وكيجي البلول ديالها خاتر. الا خليتها حتى الاخر بحال ما كتستافدي منها والو، الا خليتها هكا ترميتيها مع القرعة هكا والربيع بحال ما كتستافدي منها والو. هنا البنات بعد ما درت التفويره الثانية راني ما سجلتهاش، المهم درت غير الملح وزيت العود وكسكستها مزيان ودرت ليها الماء وخليتها كترتاح. وهنا جيت نرمي القرعة، درت القرعة والربيع. هنا البنات سبحان الله العظيم اليوم انا مشهيه هكا هاد البلبوله وجاتني مع الشتا، سبحان الله العظيم اليوم كاينه الشتا وكتجي زوينة. البنات صافي راني انا هنا سقيت التفصيل انا ووليداتي، وهذاك الطاجين سقيتو للزوج ديالي حيت ما كاينش في الخدمة حتى يجي في العشية ان شاء الله، وغادي نسخنوا ليه. درتو في الطاجين ديال الحديد باش نسخنو وصافي، ورافقت معاه. المهم الطعام راه كيبغي اللبن، وكنتمنى من الله يعجبكم الفيديو ديالي، والى عجبكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس وشي commentaire يكون محفز. وشكرا والسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد.